السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ضاربين دور انا واحد خويا الله يخليه ليا، غادي نوريكم شي حاجة زوينة كما كتشوفوا ال casque نضاضر يعني شي حاجة زوينة ان شاء الله. وخليكم معايا باش تعيشوا معنا واحد mini vlog غادي يكون واعر بزاف بزاف بزاف. يلا خليكم معايا وتبعوا معايا من الاول حتى الاخر باش تفهموا شنو كاين في هاد mini vlog. يلا خوتي، ما عليكم غير تصبروا معنا باش تشوفوا شنو كاين في هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا مشيت انا وخويا ركبنا في الدراجة ديالنا باش نشوفوا شنو كيديروا السياح وشنو كيشوفوا السياح تما. اي سائح دخل البلاد الا وكيوقف تما، نشوفوا شنو كيشوفوا تما وشنو كاين تما. وغادي نوريكم شي حوايج اخرين غادي تكتشفوهم معايا في هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا ضربنا واحد يعني تقريبا شي 3 كيلومتر باش نوصلوا هاد البلاصة هادي اللي حنا غاديين ليها. بلاصة فيها ما يتشاف وفيها بزاف ديال الحوايج، يعني زوينة بزاف. داكشي على السياحة كيوقفوا تما وداكشي علاش كتعجبهم الصراحة. كنحيي ولاد البلاد على داكشي اللي داروا تما، الصراحة شي حاجة يعني زوينة بزاف. واخيرا وصلنا من بعد واحد 3 كيلومتر ولا 4. المهم راه الطريق، راه ضربنا الطريق باش نوصلو هنايا. هيا بعد ها هما الخيام هنايا ديال داروهم الدراري هنايا على حساب ال touriste. اي touriste جا كيوقف هنايا. وغادي نشوفو ان شاء الله الخطارات، وغادي نشوفو الخطارات، وغادي نهبطو لتحت ونشوفو لتحت كي داير وكيفاش كيهبطو وكيفاش دايرو الدروج. يعني حتى الطريقة باش كيهبطو لتحت يعني طريقة زوينة مكتشكلش الخطورة، يعني بلا ما تهبط بالحبال ولا شي حاجة. كيدايرين الدروج، يعني دايرين واحد الدروج. المهم غادي نشوفو هنايا الفوق ان شاء الله خطرات من الفوق، وديك الساعة غادي نهبطو لتحت ونشوفو شنو كاين لتحت وكيفاش كيهبطو، ونشوفو كاع ونكتشفو كاع داكشي اللي كاين تما. خوتي ما عليكم غير تتبعوا معايا، ونتمنى ديروا واحد ال like لهذا الفيديو هذا، واللي ما اشتركش في القناة يشجعنا بواحد ال like والاشتراك الله يحفظكم. كما كتشوفوا اخوتي هنا وصلنا للخطارات، غادي نطلعوا نشوفوا الخطارات من الفوق. والسياحة راه كما كتشوفوا السياحة راه موجودة، راه لقينا هنا ال touriste. المهم على كل حال غادي نشوفوا نطلعوا. اخويا كيصور، انا كنستنى لتحت تما حتى يهبط. ها انتم الاخوت راه الاجواء، الجو زوين والحرارة موجودة. وهذه كما كتشوفوا هذه اخوتي راه الناعورة، هذه باش كيجبدوا الماء كيديروا الحبل وكتجبد بالرجل، يعني كتكون هابطة كيجلس، يعني اللي كيجبد الماء كيكون جالس وكيدير الحبل وكيجبد، وهذه كدور بحال ال tonneau، بحال شكل ال tonneau. دابا ولات ال tonneau دابا من الناعورة لل tonneau. هاد هادشي كامل كتشوف راه خطارات راه حفروهم باليد، يعني الناس ديال زمان راه ضحاو وضربوا تمارة والله يرحمهم. يعني اي واحد دار شي حاجة الله يرحمه، الله يرحمه ربي سبحانه وتعالى راه ما يضيع اي واحد دار شي حاجة راه ربي سبحانه وتعالى، يعني العمل درتيه راه الله كيجازيك عليه. كما كتشوفوا اخوتي راه يعني راه موجودة السياحة هنايا. غادي ندخلوا لداخل الخيمة ونشوفوا شنو كيبيعوا الدراري ونكتشفوا شنو عندهم تما. يعني دابا جينا ولقينا السياحة، يعني ما بغيناش ما بغيناش ندخلوا على يعني نصارى وما كيبيعوا الدراري، ما ندخلوش ندوروا نجيهم ونخليهم مرة أخرى إن شاء الله. وغادي نجيو وندخلوا لداخل ونصوروا لكم داكشي اللي كيبيعوا الدراري تما وداكشي شنو عندهم تما لداخل. وحنا دابا غادي نمشيو باش نشوفوا كيفاش كيهبطوا يعني ال touristes لتحت ديال الخطارات، حيت هكا يعني كان الناس العاديين كيهبطوا بالحبل، وهنا الدراري دايرين يعني واحد الدروج وصايبوا الدروج بواحد الطريقة زوينة. ودابا ان شاء الله غادي نمشيو نكتشفوا نشوفوا كيفاش كيهبطوا ونشوفوا لتحت ديال الخطارات كي داير. بالنسبة للناس اللي ما عمرهم شافوا يعني شافوا الخطارات وشافوا يعني كي داير الدنيا لتحت، غادي نشوفوا دابا. كتشوفوا ما عليكم غير تصبروا معنا. وغادي نكتشفوا حاجة بحاجة ان شاء الله. انت واحد الجمل صغير، هذاك راه الجمل راه باقي صغير، سبحان الله العظيم هو كيتحمل الحرارة، يعني الحيوان الوحيد اللي كيتحمل الحرارة كما كتعرفوا راه الجمل، عنده القوة التحمل تبارك الله. دابا نشوفوا لتحت اخوتي، كما كتشوفوا الدروج دايرين حافرين الدروج درجة بدرجة، بحال راك في الدار غادي كتهبط يعني مرتاح، ويعني طريقة زوينة، ودايرين يعني بالسقف ديالها بكلشي ديالها، يعني ما شاء الله وصافي. وغادي نشوفوا اخوتي واش كاين شي ما ولا لا. بالنسبة للناس اللي أول مرة كيشوفوا كيفاش كيهبطوا الناس الخطارات، يعني هادي داروا مادة الدراري هنايا بالنسبة للسياح باش يهبطوا، أما الناس العاديين يعني راه كيهبطوا بالحبل كما كتشوفوا، راه البير كيهبطوا بالحبل. وهنايا حيت كتهبط لتحت، انا شتي داك الا شتي القدام راه الماء راه ما بقاش، الله يرحمنا ان شاء الله بالماء ان شاء الله يا ربي، الماء ما بقاش الماء. غادي نشوفوا هنا كما كتشوفوا راه هذا كيحفروا، شوف كيفاش كيحفروا اخوتي، راه ما كان لا آلة لا والو، الإنسان اللي حفر هادشي هذا. وكتشوفوا دوك النقط 3 النقط بيض راه البير، يعني كل 15 متر تقريبا كيكون البير. وشوفوا غاديين بحال هاد المسافة هادي تحت الأرض، وهنا راه الماء راه ما بقاش، الله يرحمنا، نتمنوا من ربي سبحانه وتعالى يغيثنا ويرحمنا باش إن شاء الله يكون الماء. وهنا كيكون عامر بالماء، وكيكون يعني باش الماء دابا راه ما كاينش. هانتوما هذا راه البير، يعني كما شتي كيحفروا البير، وحيت كيحفروا شوف كيفاش داروا للدروج. الله الله طلعوا معنا اخوت هكا. دابا الدروج كيديروا درجة بدرجة وطالعين باش يعني اللي بغى يهبط، بالنسبة اللي بغى يهبط ولا يقل هادشي كامل في إقليم الرشيدية، في الجر في إقليم الرشيدية، اللي بغى يجي ويشوف ولا شي حاجة راه البلاد فيها ما يتشاف، اللهم لك الحمد. نتمنى خوتي يعجبكم الفيديو، ما تنساوش بواحد الاشتراك واللايك، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.